السلام عليكم وأهلا بكم في الجزء السادس والأخير من دورتنا. الآن سنتعرف على الشق المالي من نموذج الأعمال بما يشمل تدفق الإيرادات وهيكلية التكاليف. فلنبدأ. يتعلق الجزء السادس بالمالية ويهتم بمعرفة القسم الأخير في إطار نموذج الأعمال بما يشمل مكوني تدفق الإيرادات وهيكلية التكاليف. تدفق الإيرادات: كيف تحصل على المال؟ لكي ينجح المشروع التجاري يجب أن يحقق إيرادات. تدفق الإيرادات تصف كيف يحدث هذا. تعتبر الإيرادات مصطلحا واسعا وتشير إلى الدخل الذي تحققه الشركة أو المشروع التجاري، ويمكن أن تصنف ضمن فئتين رئيسيتين: إيرادات تشغيلية، الإيرادات الواردة من خلال القيام بوظائف الأعمال الأساسية، مثل مصنع للبلاستيك ينتج زجاجات بلاستيكية ويبيعها من أجل الربح. هنا صناعة الزجاجات البلاستيكية هي عملية أساسية خاصة بطبيعة عمل هذا المصنع. في الشق الآخر نجد إيرادات غير تشغيلية، حيث أن الإيرادات الواردة من خارج وظائف الأعمال الأساسية تعتبر غير تشغيلية، مثل مصنع البلاستيك نفسه عندما يبيع بعض آلاته وأدواته القديمة مقابل عائد ما، فهنا يقوم بعمل خارج إطار وظيفته المعتادة أو الأساسية، وتعتبر هذه الإيرادات غير تشغيلية. من المهم جدا أن نفرق بين الإيرادات الدخل والأرباح صافي الربح. بكل بساطة الإيرادات هي عبارة عن الأموال الناتجة عن ممارسة الأعمال التجارية من خلال بيع السلع والخدمات والمبيعات غير التشغيلية. أما في الأرباح أو صافي الربح هي ما يتبقى بعد خصم التكاليف من الإيرادات. إذا أردنا أن نعرف مدى صحة المشروع التجاري نحسب الأرباح، لأنها تعطي المؤشر الأوضح على قوته ورسوخه، بينما الإيرادات قد تكون كبيرة ولكن قد يكون التكلفة أيضا عالية، وهذا ما سنتعرف عليه لاحقا خلال هذه المحاضرة. يمكن أيضا التأثير بشكل مباشر على حجم العائدات بواسطة آلية تسعير المنتج أو الخدمة، والتي تحتمل أن تكون أحد الوجهين التاليين: إما تسعير ثابت أو متغير. التسعير الثابت لا يتغير السعر، وإنما يتم تحديده بناء على العديد من المتغيرات بما في ذلك ميزات المنتج أو استعداد الزبون للدفع أو حجم المبيعات. مثال ذلك عندما تذهب إلى محل ما تريد شراء أقمشة أو أغذية تكون لها سعر ثابت ملصق على العبوة أو على المنتج الذي تود شراؤه. تسعير المتغير في المقابل نجد أنه يتغير بناء على ظروف السوق وعوامل أخرى مثل المزادات، أسواق الأسهم التي تختلف أسعارها باستمرار. طرق توليد الإيرادات مختلفة، ويمكن أن تشمل بيع المنتجات، رسوم استخدام، اشتراك، تأجير، ترخيص، عمولة وساطة أو إعلان. يعتبر بيع المنتجات من أقدم وأكثر مصادر توريد الإيرادات شيوعا، ويتمثل ببساطة في البيع المباشر للمنتجات الحسية والملموسة، مثل مصنع للسيارات يحقق الإيرادات من خلال بيعه لهذه السيارات. ولكن هناك اعتبار هام بأنه يتطلب إنتاج هذه المنتجات عادة عملية طويلة من التصميم والصناعة التي تحتاج عادة إلى رأس مال عالي. يتم استخدام رسوم الاستخدام عندما تكون الأصول باهظة التكلفة ويصعب الحفاظ عليها من قبل الزبون، لذلك يوفر المشروع نفسه وسيلة لاستخدامها يطلق عليها أيضا دفع مقابل الاستخدام. من الممكن أن تكون مقابل منتجات أو خدمات حسية أو افتراضية إلكترونية، مثل شركات الاتصالات عندما تقوم شبكة الاتصالات الخاصة بتوفير دقائق اتصال على الشبكة مقابل تسعيرة محددة لكل دقيقة استخدام. من المهم التنبه للاعتبارات هنا أن الشركات التي تتبع هذه الطريقة قد يكون لها تكاليف مباشرة أقل بسبب أنه ليس لديها خطوط إنتاج، ولكن الاستثمار المبدئي للبنية التحتية والأصول عادة ما يكون كبيرا. فمرة أخرى ينبغي الحذر عند استخدام هذه الطريقة لئلا تكون هناك تكاليف غير منظورة. على غرار طريقة رسوم الاستخدام، يقدم النشاط التجاري منتجا أو خدمة للاستخدام مقابل رسوم من الزبائن من طريقة الاشتراك. يكمن الفارق في أن الاشتراك هو التزام أطول مع الزبون لفترة زمنية محددة، في حين أن طريقة رسوم الاستخدام لا تحتوي أي التزام من هذا القبيل.
مثل نادي رياضي يقدم خدمة اشتراك سنوية وشهرية للانتفاع به. الاعتبارات هنا تشبه اعتبارات رسوم الاستخدام، ومن الشائع أيضا أن تستخدم الشركات والمؤسسات كلا الطريقتين في آن واحد، رسوم الاستخدام والاشتراك. فنجد مثلا بعض الشركات تقدم رسوم استخدام بسيطة لمرة واحدة فقط، بينما تحاول تقديم خدمة أقل تكلفة للاستخدام الواحد وأعلى تكلفة على المدى الطويل لخدمة اشتراك شهرية مثلا. تعتبر طريقة الاشتراك طريقة مفضلة لدى كثير من الشركات والمشاريع القائمة عبر الإنترنت، لأنها توفر تدفقا ثابتا من الإيرادات. مقياس أساسي لحساب هذا التدفق هو الإيراد الشهري الدوري، والذي يمكن احتسابه كالتالي: متوسط الإيرادات لكل وحدة شهريا يساوي الإيراد الشهري الدوري على إجمالي عدد الزبائن. مزيد من التفاصيل يمكن الاطلاع عليها عبر الرابط أسفل هذا الفيديو. يوجد لدينا أيضا طريقة التأجير التي تمنح الزبون حقا حصريا في استخدام الخدمة لفترة معينة من الوقت. يمكن استخدامها في المنتجات والخدمات، مثل شركة تأجير سيارات تقدم خدمة تأجير يومية وشهرية للزبائن. على غرار طريقة بيع المنتجات، لتأجير شيء ذو قيمة نحتاج للوصول إليه أو لشرائه، وهذا يتطلب أيضا استثمارا كبيرا ماليا أو فكريا، وهذا الاعتبار الهام في هذه الفكرة قبل الدخول لمجال التأجير. طريقة الترخيص طريقة أخرى تستخدم مع الزبائن في المشاريع والشركات عادة، حيث يستهدف منح حقوق الوصول أو استخدام ملكية فكرية معينة لهذه المشاريع والشركات لتقوم بدورها بتحقيق إيرادات، مثل أن يشتري استوديو التصميم ترخيصا لبرنامج إلكتروني ما للتصميم يقوم باستخدامه لتطوير تصميمات وأعمال مع زبائن آخرين. الاعتبارات هنا تحتوي على القيمة التي سيتم الترخيص لها، الملكية الفكرية، وطبيعة هذا الترخيص، شروطه. صنف فرعي آخر لترخيص يسمى حق الامتياز. يتشابه حق الامتياز مع الترخيص بأنه يوفر حقوقا للوصول للملكية الفكرية واستخدامها، ولكنه يختلف في أن مانح هذا الامتياز يحتفظ بدرجة معينة من السيطرة على مستأجر حق الامتياز، الذي يدفع نسبة محددة من عوائده لمانح الامتياز. بهذه الطريقة عادة ما يعتبر مستأجر حق الامتياز تابعا لمانح الامتياز. مثال: شركة كنتاكي تؤجر حق امتياز بما يشمل علاماتها التجارية وعملياتها لأولئك الذين يرغبون في فتح نقاط بيع في جميع أنحاء العالم، مشروطة بأن يقوموا بالوفاء بمتطلبات معينة. طريقة أخرى هي عمولة الوساطة، وهي عبارة عن تحصيل عمولة أو رسوم من خلال العمل كوسيط بين طرفين أو أكثر. ليس بالضرورة أن تكون للشركة أو للمشروع التجاري منتجه الخاص، ولكن يعتمد على وجود منصة متعددة تخدم الزبائن والبائعين. مثال: موقع علي بابا الذي يوفر خدمة بيع المنتجات من الصانعين في الصين إلى المشترين حول العالم. على الرغم من أن تطبيق هذه الطريقة أسهل من الطرق الأخرى نسبيا، إلى أن جذب عدد كافي من الزبائن هو المفتاح للنجاح. تتطلب الوساطة تحقيق مبيعات كبيرة حتى تنجح، حيث أن كل عملية بيع تولد عمولة بسيطة. وأخيرا ننظر إلى الإعلان، وهو الحصول على الإيرادات مقابل إظهار إعلانات لشركات ومشاريع تجارية أخرى. مثال ذلك موقع إخباري على الإنترنت يحقق إيراداته الشهرية من خلال عرض الإعلانات لمنتجات وخدمات مختلفة. تحظى طريقة الإعلانات بشعبية كبيرة في المشاريع التي تعمل عبر الإنترنت في مواقع الإنترنت والتطبيقات الذكية والبرمجيات ونحوها، لسبب وجيه وواضح: تكون طريقة سهلة الاستخدام ويمكن أن تحقق إيرادات بسرعة ودون استثمار كبير. على الرغم من ذلك، عادة ما تكون هذه الإيرادات محدودة للمشاريع الناشئة الصغيرة وغير المعروفة. يعتبر التسويق الإلكتروني تفرع هام من شق الإعلان، ويعرف أيضا بالتسويق عبر الإنترنت. هنا يكون لدى المعلنين العديد من الطرق لتحديد كيفية الدفع مقابل النقرة أو لكل عرض أو لكل ظهور. يشتمل التسويق الإلكتروني على عدة طرق مختلفة، منها تسويق التابع ما يسمى Affiliate Marketing، يستهدف توجيه الزوار للمعلن حتى يتمكنوا من شراء منتجاتهم أو خدماتهم مقابل رسوم يحصل عليها التابع.
تسويق بالتقطير وعبر البريد الإلكتروني، مزيد من التفاصيل في الروابط أدناه. تسويق الإحالة referral marketing، وتسويق المحتوى content marketing، طرق أخرى أيضا. لننظر مرة أخرى إلى مثالنا حول منصة رايبل. نتوقع أن تكون هذه الطرق الأفضل لجلب تدفق الإيرادات: دورات إلكترونية عبر رسوم الاستخدام، إرشاد وتوجيه أيضا عبر رسوم الاستخدام، ومحتوى مخصص عبر الاشتراك، حيث سيدفع الزبائن رسوما للدخول في دورة تدريبية متقدمة ويحصلون على محتوى هذه الدورة التدريبية في المقابل، بينما في الإرشاد والتوجيه سيحصلون على جلسات إرشاد وتوجيه فردية مخصصة one on one على أساس الدفع لكل جلسة. وفي النهاية في المحتوى المخصص يدفع الزبائن رسوما شهرية ليكونوا جزءا من مجموعة عمل ماستر مايند ذات المحتوى والخدمات الحصرية. بالنظر مرة أخرى إلى إطار نموذج الأعمال لدينا، نجد تدفقات الإيرادات لدينا بالإرشاد، دورات، والاشتراكات المتخصصة. قم الآن بالتطبيق على إطار نموذج العمل لديك. أوقف الفيديو ثم تابعه بعد أن تنتهي. هيكلية التكاليف، ما الذي تدفع مقابله؟ تتطلب الموارد وأنشطة الإنتاج في الشركات والمشاريع التجارية المال. هناك طريقتين في التعامل مع ذلك: الآلية المدفوعة بالتكاليف، وهي الطريقة المنطقية، عادة ما يرغب صاحب المشروع تقليل من تكلفة الإنتاج بالحد الأدنى، لذلك تستهدف هذه الطريقة تقليل التكلفة قدر الإمكان باستخدام عرض القيمة ذو السعر المنخفض. مثال ذلك هو مصنع خياطة يشتري الخيوط والمواد بأقل تكلفة لإنتاج المنسوجات ثم بيعها بأعلى ثمن ممكن. طريقة أخرى هنا هي الآلية المدفوعة بالقيمة، حيث تقوم الشركات التي تستهدف الأسواق المخصصة بالتركيز على القيمة المقدمة أكثر من التكاليف، حيث يتم تعويض هوامش الربح من الزبائن بتعلية السعر. من الأمثلة الجيدة على ذلك الأندية الفاخرة التي تقدم خدمات مميزة بتكلفة مرتفعة. يمكن أيضا لهيكلية التكاليف أن تحتوي على أكثر من تصنيف، منها التكاليف الثابتة، المتغيرة، وفورات الحجم، وفورات المجال. يمكن تعريف التكاليف الثابتة على أنها النفقات التشغيلية الأساسية المرتبطة بإدارة الأعمال نفسها، والتي لا يمكن تجنبها، التي ينبغي أن تغطيها مبيعات المنتجات والخدمات، بالإضافة إلى التكاليف المتغيرة من أجل أن يصبح المشروع مربحا. تشمل الإيجار، رواتب الموظفين، ضرائب، مرافق، وما إلى ذلك. مزيد من التفاصيل في الرابط أدنى الفيديو. بينما تعرف التكاليف المتغيرة على أنها التكاليف المرتبطة بإنتاج المنتجات والخدمات نفسها، يمكن أن تتغير تبعا لكمية المنتجات أو الخدمات التي يتم إنتاجها، وينبغي أن تغطيها مبيعات المنتجات والخدمات بالإضافة إلى التكاليف الثابتة لكي تصبح مربحة. تشمل التكاليف المتغيرة التكاليف المرتبطة بالإنتاج نفسه، وتعتمد على طبيعة القيمة المعروضة. على سبيل المثال، قد يكون للمخبز التكاليف المتغيرة التالية: من دقيق، من خميرة، من ماء. مزيد من التفاصيل عن التكاليف المتغيرة في الرابط أدنى الفيديو. في الشركات الكبيرة التي يوجد لديها خطوط إنتاج، يمكن تخفيض التكاليف لكل وحدة يتم إنتاجها عندما يكون حجم الإنتاج كبيرا بدرجة كافية، بما يعرف بوفورات الحجم أو economies of scale. على غرار وفورات الحجم، يختص تصنيف وفورات المجال أو economies of scope بالتصنيف الشركات الكبيرة التي لديها بنية تحتية وأصول متعددة، ويمكنها الاستفادة من أصولها ومواردها في مجالات أخرى. يمكن تذكر الصلة المباشرة بين هذا التصنيف والأسواق المتنوعة كما ذكرنا في المحاضرة 2. بالرجوع إلى مثالنا حول منصة رايبل، نجد أن هذه التصنيفات التي تتكون منها هيكلية التكاليف لدينا. نجد لدينا الفريق، تكلفة ثابتة، تسويق ثابتة ومتغيرة معا، نفقات البنية الإلكترونية التحتية ثابتة. بالنسبة للفريق يحصل على مقابل جهوده على عائد شهري. بالنسبة للتسويق
يوجد لدينا خطين متوازيين: التسويق المستمر للمنصة ككل على مدار العام ثابت، والتسويق لبعض الدورات والمحتويات المميزة المختلفة حسب الموسم المتغير. نقوم أيضا بالدفع مقابل خدمات الاستضافة والخدمات المتخصصة الإلكترونية والأدوات بما يعرف بنفقات البنية التحتية على أساس شهري. وبالنظر مرة أخيرة إلى إطار نموذج الأعمال، نستطيع وضع هيكلية التكاليف في مكانها من التسويق والفريق ونفقات البنية التحتية. يمكنك الآن أن تقوم بتطبيق هيكلية التكاليف في نموذج الأعمال لديك، ثم إعادة تشغيل الفيديو. وأخيرا انتهينا في هذه السلسلة من فهم لنموذج الأعمال، وأصبح لدينا إطار متكامل لنموذج الأعمال بما يحويه من تكاليف وأنشطة وقيمة معروضة وتعريف للزبائن. مع ذلك يبقى هذا الإطار غير متكامل، لأن مهمة تحويله إلى خطة عمل ومن ثم تطبيق هذه الخطة على الأرض تبقى هي المهمة الأصعب والأكثر أهمية. ننصحكم بالبحث على الإنترنت على بعض النماذج الشبيهة بالمشاريع التي تودون القيام بها لترون ما يقوم به الآخرون. أيضا من الممكن الرجوع إلى المحاضرة الأولى ومراجعة المحددات لإعادة النظر في النموذج مرة وراء مرة. لا تنسوا أن بإمكانكم حجز استشارة مجانية من خلال الاطلاع على موقعنا أو التواصل معنا عبر riable.com. وفي النهاية، إذا أحسستم أن هذه الدورة قد أضافت لكم مفهوما إضافيا وتفاصيل جديدة عن نماذج الأعمال، فنرجو أن تقوموا بمشاركتها. وشكرا لكم، ونلقاكم إن شاء الله في دورات قادمة. إلى اللقاء.